سمكة الشمس أو زي ما بيقولوا بالإنجليزي مولا مولا، أكبر سمكة عظيمة في العالم، وزنها بيعدي الطن وطولها ممكن يوصل ل3 متر. السمكة دي عادة بتعيش في المياه العميقة، بس بتطلع على السطح تاخد تان وترجع تاني، عشان كده سموها سمكة الشمس. الغريب في السمكة دي بقى إنها بتبقى مستسلمة تماما لأي كائن بيفترسها، سايباهم ياكلوا منها عادي جدا بدون أي مقاومة. إيه سبب الاستسلام ده؟ الإجابة هي فعلا ما بتتألمش، لأن جسمها الخلايا العصبية اللي فيه تكاد تكون مش موجودة، عشان كده ما بتحسش بألم. وأغرب حاجة فيها إن جسمها شكله مسطح ومن غير ديل تقريبا، عشان كده حركتها بطيئة جدا لأن الديل أساسي في السرعة. المعلومة بقى اللي هتخليك تتعجب تماما قدرتها على الإنجاب، إنها ممكن تنزل 300 مليون بيضة في المرة الواحدة. طبعا وجودها مهم جدا في التوازن البيئي، لأن هي بتتغذى على الأناديل السامة، ودي طوفان عدد كبير جدا، فهي غذائها الرئيسي الأناديل السامة. باختصار هي دي سمكة الشمس. تابعنا عشان تشوف كل جديد في عالم البحار.